السلام الخوت، جبت لكم واحد الشركة ديال الدراجات الكهربائيه، الخيال العلمي. وباش نكون معكم صريح، غنقول لكم السلبيات والايجابيات. بالنسبة للناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو من انستغرام، دوزوا اليوتيوب هنايا باش تفرجوا في الفيديو كامل. شركة زيرو موتوسايكلز جابت لينا اربعة ديال الماطر، غنعرض لكم كل واحد منهم، كل واحد والمواصفات ديالو. الرقم 1 ال SRS، دراجة sportive. هاد الدراجة السرعة ديالها 200 كم في الساعة وكتشارجا في ساعة واحده. ال autonomie ديال 275 كم، 190 نيوتن متر و110 horse power. الرقم 2 SRF، دراجة من نوع roadster، كتوصل السرعة ديالها ل 200 كم في الساعة وكتشارجا في واحد ساعه. autonomie ديال 283 كم، 190 نيوتن متر و110 horse power. الرقم 3 DCRX، دراجة من نوع trail، كتوصل السرعة ديالها ل 180 كم في الساعة وكتشارجا في ساعة واحدة، وال autonomie ديال 288 كم، 157 نيوتن متر و70 horse power. دراجة رقم 4 FXE، دراجة من نوع ال off-road، كتوصل السرعة ديالها ل 136 كم في الساعة، كتشارجا في ساعة واحده. ال autonomie ديال 283 كم، 106 نيوتن متر و78 horse power. كاينين اصدارات مختلفة تقريبا غير في الاسم ونوع العجلات. هاد الشركة الذكية عطتنا انواع من الدراجات الكهربائيه، ولكن زيرو موتوسايكلز نسيتي الهارلي وقيلا. اغلى موتور عند هاد الشركة هو ال SRS اللي هو sportif، كيدير تقريبا 22 الف دولار اللي هي شي 23 مليون تقريبا. ثمن جد مناسب بالنسبة للسوق، ماشي مناسب بالنسبة للقيمه، ولكن مناسب بالنسبة للسوق ديال الدراجات الكهربائيه. هذا كان الفيديو ديال اليوم. اش من موتور عجبك فيهم؟ ما تنساوش تدوزو عندي الانستغرام. تهلاو.